السلام عليكم. وعليكم السلام. المعلم ديالي ما مساليش كعب الروز، انا الموتشو اللي مسالي. اش حب الخاطر اختي؟ سبحان الله، المعلم ما مساليش. المعلم خدام كيعبر، والموتشو المتعلم برك مجمع ليا. انما هو اش حب الخاطر؟ اش حب الخاطر؟ سربينا انا الاولى بعدا راه معطلة. سربي. الله يخليك كنسول على دار الفنان عبدو. عبدو؟ اش اختي فين كتعرفيه؟ كيجيك شي حاجة ولا؟ سمحي لي اختي، علاقة خاصة كتربط بيني وبينك، وزيدون انا ما كنهضرش معاك. يخليك ليلي، واش من علاقة خاصة بينك وبينه؟ تما لا ديك كتبومبي عليه. لا هو بكل تواضع. الميدي. تعالى وليدي تعالى، بغيت لا نسخر. تقول لي عاوتاني تسخر ليا ولا شي حاجة، راه غادي ندراسه. حتى كون تسمع مني اصلي كبر منك الربي. اللهم انصر إخواننا في غزة وامنحهم التوفيق والتمكين والعزة يا ذا الجلال والإكرام. انت كنت تحشم، سير غوت لك على عمك عبدو، قول ليه دابا يجي برق ما تخشع. عمو؟ اجي عمو، حيت هو دابا السك عبدو هو صاحب بواه، ايوا حنا كنقولوا ليه العادة ديالنا كنقول ليه عمو. اش نقول لي دابا راه ما مساليش. شوف غير قول لي نجات وراه غادي يعرفني. يلا سير سير المهدي قول ليه نجات راه غيهبط بالزربه. يلا سربي. لا. خالتي ياقوته قالت لك ماما تعطلتي عند لما تقعي. شوف هذيك المعدة الربعه فين ما مشيت تابعاني. سيري بعدي مني راه باقي ما عبرش ليا الروز. الروز هاكا موجود. باقي الحليب. وها هو تا هو الحليب موجود. مشكل. انت يا ياسمين. هي. وعبدو كيحشم. كيحشم مسكين، لا كيحشم. وكيتنبأ لك بمستقبل زاهر في عالم الفن. صح. اجي انت سيري بحالك، سيري انا. يا خوك. نجنج. عبدو واش خبارك؟ شك ضعفيتي؟ لاباس عليك، توحشتك. اش ما كتسولوش عليا؟ وانا جيت وكنقلب عليك. ياك بيقو بنتي على حقيقتك. إيه؟ نجنج. لا ما تفهمنيش غلط يا خوك. شوف بلا ما تبقى تعصر عليا بلاتي، والله لا بقات قرار بلاتي. سمحي ميكي. شناهي بيقو؟ وشنو هذيك النجنج؟ شتك جاي هابط كتنهج. هادي شكون؟ إيه؟ الموتشو. اش بغيتي؟ واحد دقيقة من وقتك إلا سمحتي. واخا. سيك عبدو ياك لاباس؟ ما كاين باس. راه جاتني اخبار قال لك السك عبدو راه حقد من هذاك التخربيق ديالو. ايه قول يا عبدو، عرفتي البارح كنتي في واحد الحالة تابينو من كمعلم واش بصح الحب كيسطي ولاد. وقالوا لك انما كوا بغيتي دير عقلك وبغيتي تكمل دينك وبغيتي تخرج على راسك خطره وحده وتبقى مقابل الفن ديالك، وراه لا بقيتي راه غادي تفضح، غتفضح غابقى في السطح. شوفوا الله يخليكم، كل واحد يقابل شغله. فهمتوا؟ وسيدي ما دير حسنه ما يطرى باس، ما تنصح حد ما ينصحك حد. شوف، من هذا الكلام كله، فهمتي، بشحال، الخنشه ديال السكر. شنو هو؟ بشحال الخنشه ديال السكر؟ عاوده؟ عاوده قلتي؟ بشحال الخنشه ديال السكر؟ خنشه؟ خنشه ديال السكر؟ ايه خنشه. والخنشه بغيتيها كاملة ولا بغيتيها على نصها؟ بغيت خنشه السكر وصافي. وبالمناسبة، للاسف راكم معروضين. كيفاش زعما غادي نعاونك في هذيك اش قلتي لها دابا؟ الخنشه. نعاونك في الخنشه ديال السكر. لا راه بغانا نشربوا معاك كاس تاع اتاي. لا. واشنا؟ راكم معروضين الزواج ديالي بياقوته. ياقوته؟ إيه. وسير اسيدي ما عندي لا سكر ولا زيت ولا حتى حاجة، درك عليا سلافتك. اسمع المكي، قلت لك غتعطيني الخنشه السكر، غتعطيني الخنشه السكر. ما عطيكش الخنشه تاع السكر. قلت لك غتعطيني الخنشه السكر. ما عطيكش الخنشه تاع السكر. غتعطيني الخنشه السكر. راني غادي نخنشك الا ما مشيتيش بحالاتك. الموتشو اذا نطق السفيه فخير اجابته السكوت. خنشه. خنشه خنشه. لا تسولي مالي ما هلبس ما تظهر.